نحن الان داخل مدينة الدندر. ده كلها املاك بتاع مواطنين اللي بابو الاوباش ديل اللي بابو الدعم السريع، يعني بالشكل ده. يعني الشعب السوداني كله خليه يشوف انه ده كلها حاجات بتاع مواطنين، عربات بتاع مواطنين كسروهم بالشكل ده. يعني ده منطقة الدندر الليلة جلتنا فيه الدعم السريع وطردناهم طلعوا من الدندر نهائيا لحد سنجة، وده كلها عربات بتاع مواطنين. فأي زول في دندر عنده عربية خلاه، ده مدخل بتاع السوق، ده مدخل بتاع سوق الدندر. أي زول عنده عربية خلاه هنا، خليه يجي يستلم عربيته. أي زول عنده، ده شاحنات كبيرة برضه، شاحن وياهو واقفين. أي زول عنده حاجة نساه هنا أو خلاه هنا مشى، خليه يجي يستلم حاجاته. هاي ناس العربات الكبيرة، العربات الصغيرة، دي كلها عربات ملاكية. هاي الحرب طرد الناس مشوا. لكن الآن إنه القوى المشتركة لحركات الكفاح المسلحة مع قوات الشعب السوداني، إنه قدرنا طردنا الجنجويد من دندر نهائيا، وده كلها عربات بتاعت مواطنين، يعني كسروهم بالشكل ده. العربية اللي قدروا شالوه شالوه، والما شالوه قاموا كسروه. ده كلها عربات بتاعت مواطنين، فأي زول خليه يجي يستلم عربيته. ناس يجوا يستلموا عرباتهم، ويرجعوا برضه يجوا. ده كلها برضه دكاكين بتاع الناس كسروهم برضه بالشكل ده. المواطنين خليه يجوا راجعين بلدهم عزيزين مكرمين، خليه يجوا يفتحوا، يجوا يسوقوا دكاكينهم وبيوتهم وعرباتهم. دي كلها يعني ليه حد البصر، دي كلها عربات مواطنين. كلها دي عربات مواطنين. ده مثلا اللي يبوه بالشكل ده، كل العربات ده شالوه والما قدروا يشيلوه كسروه وطلعوا لساتكم. وفي عربات ضربوهم ذخيرة برضه كلهم بالشكل ده. دي كلها حد البصر من مدخل المدينة ده لحد سنجة، الناس دي كلها الشارع ده اللي هو بعربات بتاعت المواطنين. كلها احنا ماشيين. ده برضه قدامنا ده البضائع برضه ما قدروا يشيلوه، بعد كسروا الدكاكين، يعني ما قدروا يشيلوا البضائع ده خلوه. ده افعال بتاع الدعم السريع. هاي الشعب السوداني كله خليه يشوف انه ده افعال بتاع الدعم السريع اللي انهم هم اللي قاعدين يقولوا يا ريت يجيبوا ديمقراطية في البلد. الديمقراطية ما بيجي بالشكل ده. ده كلها عربات بتاع ناس، دكاكين بتاع ناس كلها مكسرة، حتى بيوت الناس مكسرة. دي كلها يعني الناس شوف، دي كلها ده السوق، ده سوق الدندر كلها مكسرة، حتى الترمبات، الدكاكين، المؤسسات، البيوت، عربات الناس، كلها عربات. سيادة خلاهم مشوا هاي الظروف بتاع الحرب وكده، فالناس خليه يجوا راجعين عشان يشيلوا عرباتهم. اي زول عنده عربية هنا خليه يجي راجع يستلم عربيته. الآن البلد محرر ونظيف وخالي من أي دعم سريع من هنا لحد سنجة. من الدندر لحد سنجة بلد خالي من الدعم السريع. الناس المواطنين طلعوا خليه يجوا راجعين، كلهم يجوا راجعين لعرباتهم، يجوا راجعين. وده البنك، ده البنك في عربات كبيرة شاحنة برضه واقفة في البنك هنا. دي كلها عربات ناس يعني. وزول عرف المعلم ده وعرف عربيته، ناس خليه يجوا راجعين يسلموا عرباتهم. هاي البلد نظيف ما فيه أي حاجة. دي كلها عربات بتاع ناس. في عربات ضربان ذخيرة دفق وقود وكده. هاي دي كلها دي عربات بتاعت مواطنين. نتائج بتاع أفعال الدعم السريع كلها عربات. كلها بلد عربات بتاع مواطنين.